كنتم كي نتلاقاو نتفلسفوا بزاف، هو فيلسوف وانا ما نقدرش هذيك الفلسفه. كيف؟ احبس احبس زاد، والله غير bien، وانت كيف؟ والله غير bien. شوف. مازال ما لحقنيش، مازال ما لحقنيش. احسن حاجه، احسن هديه من عند الاخ زكريا، وبعد نوريها لكم. باين. كيفاش؟ واش راك دير؟ والله غير bien، واش راك دير انت؟ انا نحكي اسحاق، راني نحكي لهم واش نخمم، انا تعرفني اسحاق، واش كاين في راسي نحكيها. باينه باينه، ماشي كاع، ماشي ليس كل ما يعرف يقال يا اخي، هكا نقولوها. Bien sûr, bien sûr. باش ما تدخلش في متاهه التعليم، كاين ناس خير خير. دوكا اسحاق تبدلت يا اسحاق، تبدلت ان شاء الله. باين على بالي. والله تبدلت. وشنو ماذا بينا كيما دبرنا الناس يا خو، بالك انا على بالي باللي ناس كانت تسمع زادكا ولا كانت تسمع فوبيا ولا تروح تعمر تروح كذا، هذه حقيقة اخو نحبوا. يتبعهم الغاوون ويقولون ما لا يفعلون. بارك الله فيك، على بالك بها، تسمى ماذا بينا دوكا يكون تاثير بشوية خير. اسمح لي زادكا، زعما مور ما حبس ما رحت الاستوديو؟ ما رحتش اسحاق. شوف، كانوا عندي اربع حبات مسجلين قبل ما نديسيدي نحبس كاع، وشابين بزاف، ما طلقتهم ما والو. نقدر نقول لك زدت كتبت موراها، بس مور ما حبست ضربت période ما درتش كاع، من بعد زدت كتبت موراها وكتبت كوبلي فتنه، شتي يفتن، والله حسيت باللي افضل. اسمع، كيما ريشان طيوري وبارادايز. بس حسيت باللي هذا، حسيته باللي احسن واش كتبت في حياتي، وفريستايليتو لصحابي تما l'entourage تاعي، وحسوا هكذاك تاني. وش درت اسحاق؟ خفتو يا والله خفتو. وش درت؟ دخلت ال note، كنت كاتبه في ال note، دخلت سوبريميتو. ومن بعد جازو ياما تحلبت باللي في ال note كاين شغل corbeille، تروح تلقاو supprimé. لا لا لا، في ال bloc-notes، في ال bloc-notes. note في iPhone، كي تسوبريمي حاجة كاين corbeille، تعاود تروح ال corbeille تلقى كاع supprimé. ما jamais خممت لها هادي. ليش؟ انا parce que ما سوبريميش. عاود رحت لل corbeille موراها بشحال، عاود تفتنت هكذا شوية به، زدت جبدته، حطيت instru وحدي انا وال instru وربي، يا هاك يا هاك. ماذا سوبريميتو والله خفتو supprimé، خاطش على بالي باللي، شوف، كنت على بالي باللي هذيك الحبة لو كان طلقتها كانت حتكون anormal. هاي الفكرة. هاك عبوك راك دير لنا. اسحاق تحس، اسمع. هاك عبوك راك دير لنا، راك تقول لنا روح غني هادي وخلاص. لا لا، ما والله ماني نقول هكذاك باش نقول لك هكذا. ليه؟ شغل هكاك تغزل فينا هكا، ما الله فاهم. يهديك، انيش نغزل فيك، الله غير. ايه خلاص. راني نقول لك parce que انت تفهمني في هذه الامور، راني نقول لك باللي كان فتنة الاخرانية ديالي. قلت لي لا، رحت استوديو حكيت لك باللي هذاك هو الفتنة الاخرى ديالي. تحس باللي هذه الاغنية تاع حتى تقوم بالدنيا تحسها. والغناء القديم تاعك ماكش تعاود تسمعه ولا والو؟ ما نسمعش غناء كاع اسحاق، إين داك نادرا. ما نقول لك ما نسمعش كاع، انا ما رانيش اسحاق، مازالني زاد كداك تعرف، ايه راني نسيخ وراني نقص. لا لا، والله غير يا اخو، انا نقولها دائما، parmi الناس اللي نحبهم في الموسيقى ونسمعهم. لا خويا، باينة فيك. وما كانش ما يتعاودش حاجة ما لا ما تعاودش. نقول لك. والله surtout زاد l'équipe زاد كان محبس ومعاود راجع وحبس وعاود راجع. لو كان ما حبش في واحد ال période هكذا منا، ما كانش كان يقيس 10 11 مليون 12. ماشي غنيه، ماشي زهر، ماشي غنيه، غنية وغنيه وغنيه وغنيه. Surtout نهار اللي رجعت، نهار اللي رجعت وما في الكليب. تغرينيش، ما تحكيليش انا هكذا ما لا لا، نهار اللي تغرينيش. رجعت في الكليب تاع جالاكسي هذا. اه يزيد الله يرحمه يا. الله يرحمه، الله يرحمه. من three، اسمع، three times ثاني ماشي سهلة. Three times زاد اصبح ربي مع الحس. واعرة موسيقى اسحاق، انت على بالك بلي واعرة يا اخو، خلينا. بصح يا اخو، ان شاء الله ان شاء الله انتم لا السابقون. لا، ان شاء الله، ما دام، شوف، ما دامك دائما تدعي وتقول ان شاء الله وكذا، تجي حبيبي تجي. اسمع. L'équipe وشنو زاتي؟ قلت لك هذيك هي الفتنة الاخرى تاعي شريكي، نحيتها السالة تما، شغل حطني ربي في الاخر. بالك انت tellement تاني لقيت حاجة واحدة اخرى اللي هي التجارة اللي خلاتك. اسحاق بالك باللي انا كنت، انت تعرفني يا اخو. تعرفني انا نهار تواسيت مع الاخر clash هذاك، وين جيت ليا انت؟ وين كنا؟ وين كنت؟ الحانوت، ايه. حانوت، كنت في حانوت. تسمى حنا التجارة ابا عن جد، ماشي ونحبها. ايه، c'est-à-dire كان عندك البديل انت من بكري. شفت عندك انت واش البديل. قلت دوكا؟ البديل وشنو هو اخو؟ انت قلت لقيت تجاره، صغرتها بزاف هنا يا اسحاق. ماشي التجارة اللي عمرت لي هذاك الاخر. اه، ما لا خلاص، توبه ربي سبحانه. هذه هي. خلاص. تسمى شغل باش تفهم باللي توبه plus fort عليهم كاع. اه، سما mais من انسان يتغر كي ما يكونوش دراهم وتكونوا وار يا اخو، علاش انا ما ايه. انت الكاتب تاعك في المال كاين، راك فاهم؟ عبا كاين عباد يحبس ما يبيع الخماج ولا يحبس ما يغني ولا كذا، يلقى روحه بلي عاود ولا zéro، فاهم؟ يبدا صح، هذيك هي الفتنه، هذاك هو الاختبار، تحب ولا تكره اسحاق. يا خويا بالك ربي يحبك، تسهلها لك، ربي يحبك من الاخر. ربي يحبنا كاع، ما يحبنيش غير انا اخويا. لا لا، زعما قال لك كل الناس سواسية الا بالتقوى. بالك انت كان عندك ايمانك زايد علينا احنا شويه، فاهم؟ ربي يحبك، جبدك وخلاص، عطيت انت تسببت وربي ان شاء الله يعاونك. تكون هكذاك اسحاق، ان شاء الله تكون هكذاك. بصح ربي يحب كاع العباد يا اخو، même العاصي ربي يحبه. لا، من الاخر خو، ربي ما يبريفيري في الاخره، ربي في الاخرة بالك يبريفيري هذا على هذا. في الدنيا خويا كاع عندنا la chance. وشنو هادي le live prend fin؟ واش راهم يبعثوا لي؟ لا لا، هذا commentaire راهم يتمسخروا. لا لا، بعثوا لي شغل بازل هكذا نديرو علاه. شنو؟ انا عرف شي صحاب. اه، هذيك تاع هكا ديرها سوا سوا. ها ها، هذاك. باش يفيريفيو باللي لو فاتح ال live هذا هو هو، ماشي زاد كذا. آه. خلينا ما تلعب لي فيفا. نزرقك، انت عارف هذا الشيء. كيفاش راك عارف هذا الشيء؟ شوف، الاخرانية ربحت، راني شافيها. هذيك لعبت لك، كنت ما نلعبش، طورت بزاف، فاهم؟ صح، انا شفيت كيفاش كنت هذاك النهار بلا ما نيغا. ايه، كنت مليح، ça va. كنت مليح، good. تعاود لي وقبلها لعبنا، صح؟ لعبنا ولا لا؟ لا، شوف، في بالفي انت لعبت مانشستر. إيه، لعبنا، ما باليش. لعبنا في بالفي يا اخو، ربحتك وانت اللي موراها ربحتني، تسمى مازال الطرح يشوفوه المشاهدين. نلعب لك مالا، لازم نشوف واش ندير، نروح لدبي ultimate، نبعث لك en ligne نلعبوا. تلعب ultimate؟ نديروها live، نلعب. تلعب يا واعر واعر في ال champion كدا، مليح، نديرو لهم match live مليح. راني مع رخيص، تعرفوا رخيص يا زكي؟ باينة يا رخيص. هذا زادكا، هذا زادكا، ماشي فيفا. هذا شيكور فيفا. زادكا، زادكا، تعرفوا؟ وين رخيص؟ وين؟ يكون زادكا، زادكا rappeur algérien يغني. انا امنيتي تعلم الراب. قال لي. يعرفني، روح بيطيح، زعما ما يعرفنيش، هذا ما كان رخيص، تعرف. ما يسمع والو هذا. اسمع عيسى. هذا يسمعني غير انا. حبيبي يلبس لك الفستان الابيض. اسمع. هو شفته معك تما، سلم عليه. غيث العزيز يا خويا، خلاص مالك نلحق نرجع لدبي هذه. يا اخو نبعث لك الاخر، طب طب طب، ونلعبوا en ligne ديرها. اه مليح، نديروا لهم ماتش في تويتش ولا؟ خلاص، لعبت كيف تاع تليفون، ماشي كيف كيف. اه، رؤوف، راه اسمه راه الماء. 200 200 في العالم. خاوتنا تاع تليفون ولا تاع التليفون واعر، 200 على بالك لي هاكر. بصح كان جيت، كي جيت للجزائر يا اخو، علاه ما جيت؟ الله غالب يا اخو ما اش بيه؟ كنت جاي من بعد تحكمت. يا خويا شوف زكي، الحمد لله لك بخير. اخويا ربي يحفظك يا ميرسي. انا خويا نسلم عليك، كيف قاعدتك، وميرسي بزاف بزاف خويا، نموت عليك. الله يحفظك. او كوكو تزوج بعد، بارك له. شكون؟ كوكو. كوكو صاحبك؟ ربي يحفظه العزيز الغالي، même صحابك قاعدتك الزعامه و même الخشن. الله يحفظك، إيه، كوكو. ماما بسيطة خويا. ومن بعد. هي. هي حبيبي. صح يا مسيطة، مسيطة يتفاهم مع زادكا ولا ما يتفاهم؟ قول مسيطة. خاوتنا زادكا شغل كيفاش نحلو دولة زادكا، انسان انت قدام على بالو شو زال ما عرفش كاع، دير لي live باش يقصر معاكم، بعد نقولوا نحلو جولة، نقولنا شي حاكم عليه، حاكم عليه، طلق لنا الغنية هكذا منا. لا ما تتفاهم مع زادكا ولا ما تفاهمش معاه ولا متكلاشين تاني؟ قولي. لاماس vrai antique، وزاد vrai antique، وديدين vrai antique، وطراب كينغ vrai الخلوي والعزيز. Imaginez بلي هادو انا كاع مريح معاهم ونهضر معاهم وكدا وما يتفاهموش، زعما هذا ما يتفاهم مع هذا، مخلطان بكراكل. انا حشيتها لهم فاش نتفاهم معاهم كاع وما نتفاهمش معاهم. الله غالب، c'est la phobie ازاي فاهم. L'anonyme كان حبيبي صاحب دا غلط غلط غلط، واني نفكر نسمح له، راني نفكر اني نعاود نسامحه. غلط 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 في فكروني chargeur، فكروني chargeur ولا السماح ولا كاين سماح. اسحاق ايمان بعتولي كاع ايتك ايمان.